مع أخصائي طب الأطفال الدكتور وليد دندن. أهلا وسهلا فيك وصباح الخير. صباح الخير عليكم، صباح الخير للأخوة يا هلا المشاهدين فيك. واللي معنا. يا هلا فيك. بداية دكتور، خبرنا شو هي مسببات السعال عند الأطفال لمن هم دون الخامسة من العمر؟ طبعا السعال من أكثر الأعراض اللي بيراجع فيها الطفل عيادة الأطفال أو بيراجع فيها الطفل المستشفى. مهم. بيأثر السعال على قدرة الطفل على ممارسة النشاط اليومي، قدرة الطفل على النوم، قدرة الطفل على اللعب، الذهاب للمدرسة، وطبعا بشكل قلق للأهل خاصة الأطفال الصغار بالعمر. السبب مهم. الرئيسي للسعال عند الأطفال اللي هو الالتهابات الفيروسية التنفسية اللي بتصيب المجرى التنفسي العلوي، وبيراجعنا عادة الطفل مصاب بزكام، أعراض احتقان في البلعوم، حرارة خفيفة، وبيبدأ السعال خلال 3 ل4 أيام وبيستمر من أسبوع لأسبوعين، ممكن يستمر فترة أطول حسب العامل المسبب. من مهم. المهم نعرف انه السعال هو رد فعل فيزيولوجي طبيعي من الجسم، يقوم فيه الجسم بتنظيف او تنقيه المجرى التنفسي من المفرزات التنفسيه. آلية مهم. السعال بتكون عن طريق مستقبلات السعال اللي هي بتكون موجودة بمنطقة الحنجرة ومنطقة البلعوم، منطقة القصبة الهوائية أو الرغامة. بتتلقى هاي المستقبلات تحفيز من خلال الالتهابات الفيروسية اللي حكيناها، أو إذا كان الطفل مصاب بمرض تنفسي مثل الربو، بتقوم المستقبلات بإرسال إشارات عصبية لمركز السعال الموجود بالدماغ اللي بدوره بيرسل أوامر لعضلات الجهاز التنفسي اللي بتقوم بالتقلص، وبالتالي تقوم بإخراج الهواء من الرئتين بشكل قوي بشكل سريع، وبالتالي بنسمع صوت السعال اللي بيكون مهم. موجود. بالفعل، يعني العدوى الفيروسية هي أحد أهم أسباب السعال عند الأطفال، يمكن حتى في الوقت المبكر أو العمر الصغير. ولكن هل من الممكن أنه يختلف السعال من طفل لآخر أو بحسب العدوى؟ اليوم يمكن الأم تستدل من طريقة سعال ابنها على يمكن نوع الفيروس، أو خلينا نقول إذا ما كان ربو أو عدوى فيروسية. اليوم كيف يختلف سعال الأطفال، وأيضا كيف ممكن تمييزه؟ تمام. طبعا بيختلف السعال حسب نوعية السعال، وحسب مدة السعال اللي هي بتكون مهمة، وحسب العوامل المسببة. مدة السعال بنميز انه في عندي سعال حاد اللي هو اقل من 3 ل4 اسابيع، وسعال مزمن اكثر من 3 ل4 اسابيع، ولكل نوع اسبابه المختلفة. كذلك آلية السعال اللي هو بيكون سعال مستمر، سعال دائم، الطفل اللي بيسعل خلال اليوم خلال الليل. السبب الاساسي للسعال المستمر اللي هو نزلات البرد التنفسيه، خاصه اللي بتكون موجوده خلال موسم الامراض اللي هو موسم مهم. الشتاء. الطفل بنصاب بانتانات فيروسيه متكرره، وبالتالي الاهل بيشعروا انه الطفل دائما عم يسعل وبشكل مستمر. بالاضافه مهم. اذا كان الطفل بيعاني من مرض مثل الربو، بنلاحظ انه السعال بيكون مستمر، او مرض مثل التهاب الشعب الهوائيه المتكرر كذلك السعال بيكون مستمر. في احيانا نوعيه سعال اللي هي بتنشط اكثر بالليل، خاصه الاطفال الصغار اللي بيكون كميه المخاط عندهم كبيره بالانف في حال اصابه بنزله برد. المخاط اللي موجود بالانف بتراجع او بتسرب باتجاه البلعوم، وبالتالي بحرض السعال عند الطفل خلال النوم. كذلك السعال الليلي بيزيد عند الاطفال اللي هم عندهم حساسيه صدر او ربو، لانه المجاري التنفسيه او الطرق التنفسيه بتكون اميل للتشنج خلال الليل. مهم. وفي سعال اللي بيكون موجود خلال النهار، طبعا خلال حركه الطفل ونشاطه بيزيد السعال، او خلال تعرض الطفل، خاصه الطفل اللي عنده حساسيه وعنده ربو، او تعرض الطفل لمحرضات السعال. مهم. كثير احيانا ممكن الطفل يتعرض الى غبار داخل المنزل او خارج المنزل، بيتعرض لمعطرات الجو، بيتعرض احيانا للتدخين. كثير مهم التدخين ممكن ياثر على صحيح. الطفل ويخليه يشعر بشكل مستمر. كذلك وجود حيوانات اليفه داخل المنزل ممكن تحرض نوبه السعال وتخلي الطفل دائما يشعر خلال فتره النهار. بالفعل، كل هاي اللي ذكرتها دكتور وليد هي مهيجات ومحسسات للطفل، سواء التدخين من حوله، البخور ومعطرات الجو، وايضا وجود بعض الحيوانات الاليفه، او حتى الغبار في المنزل. ولكن اليوم في ايضا فرق ما بين السعال الجاف للاطفال والسعال المصحوب ببلغم. كيف بيختلفوا هدول يمكن النوعين المختلفين من السعال؟ وهل من الممكن الاستدلال على امر ما اذا كان سعال الطفل جاف او مصحوب ببلغم؟
تمام. هلا اغلبيه السعال عند الاطفال بتبدا كما ذكرت انه نزلات البرد الاساسيه، بيكون السعال بالبدايه جاف، وخلال كم يوم ممكن يتحول الى سعال منتج للقشع او منتج للبلغم. بيميز اكيد السعال اللي الطفل بيعاني من سعال منتج للبلغم، ممكن يكون بيعاني من التهاب رئوي او ممكن يكون يعاني من التهاب شعب هوائيه حاد. لكن بشكل عام عند الاطفال ما بنميز كثير بين السعال الجاف والسعال البلغم، لانه اغلب انواع السعال اللي هي بالبدايه بتكون جاف تتحول لسعال منتج للقشع او منتج مهم. للبلغم. طيب دكتور، يمكن بعض الامهات بيعتبروا السعال عند الاطفال امر طبيعي وبيتركوا، خلينا نقول على التساهيل، بيتركوا الطفل لغايه ما يشفى لوحده. اليوم متى يجب على الام استشاره الطبيب في حال كان السعال مريب للشك؟ اكيد سؤالك مهم. ايمتى بقلق بالنسبه للسؤال؟ طفلي بيسعل صار له فتره، ايمتى ممكن اراجع الطبيب؟ نركز دائما بالنسبه للسؤال على الاعراض المرافقه للسؤال. فاذا كان مهم. الطفل بيعاني من ارتفاع درجه حراره مع السؤال، اذا كان ارتفاع درجه حراره بسيط ممكن يكون يدل على نزله برد عاديه تكلمنا عنها. لكن اذا كان ارتفاع درجه حراره عالي ومستمر اكثر من 3 او 4 ايام، والطفل بيعاني من صعوبه في التنفس وبيعاني من فقدان الشهيه وبنلاحظ انه في عنده تعب عام، يجب مراجعه الطبيب، لانه بهالحاله ممكن يكون الموضوع التهاب رئوي والطبيب مهم. يلجا الى اجراء فحوصات مخبريه شعاعيه لتاكيد التشخيص. صحيح. الاهل بيقلقوا ايضا بالنسبه للسعال اذا كان السعال مترافق مع اصوات في الصدر. فاذا كان الاهل عم يسمعوا صوت صفاره خفيفه بالنسبه لصدر الطفل، او الصوت بنسميه الويزنج، هذا بدل على تقبض الطرق التنفسيه السفليه، وهي حاله مهمه بتصيب الاطفال اللي بيعانوا من الربو او مهم. الحساسيه. كذلك بتصيب الاطفال اللي بيعانوا من التهاب الشعب الهوائيه او التهاب القصيبات الشعريه الفيروسي، اللي بيكون احيانا خطر خاصه عند الاطفال الصغار بالعمر. مهم. كذلك احيانا انواع من السعال مهمه الاهل ممكن يقلقوا منها. اذا كان الطفل تطور عنده سعال بنسميه السعال النباحي او الباركي كف، وهذا السبب فيه بيكون فيروس بيصيب المجرى التنفسي العلوي، منطقه الحنجره، منطقه مهم. الحبال الصوتيه، منطقه القصبه الهوائيه. يكون الطفل نايم فجاه بيصحى على سعال نباحي، وممكن يترافق مع ضيق بالتنفس واحيانا نقص بالاكسجين، وهي حاله خطره بتستدعي انه الاهل ياخذوا مهم. الطفل مباشره على المستشفى. وبعض الحالات ممكن يحتاج الطفل دخول عنايه مشدده نتيجه تضيق المجرى التنفسي العلوي، خاصه الاطفال الصغار بالعمر مهم. اقل من 3 سنوات. مهم. كيف من الممكن عدم علاج السعال عند الأطفال يؤثر على يمكن نموهم وجودة حياتهم؟ اليوم يمكن ذكرت أنه أحد يمكن الأعراض هي الاختناقات الليلية أو عدم التنفس بشكل صحيح. هل من الممكن أنه حتى لو كان السعال لفترة قصيرة، هل بالفعل ممكن يضر الطفل وأيضا يضر عملية نموه؟ لا، مثل ما حكينا اذا كان السعال بسيط نتيجه نزله فيروسيه، لا بيكون الموضوع بسيط وموضوع عادي، واللي هو انتانات فيروسيه تنفسيه طبيعيه، ما هي مهم. مشكله للقلق. لكن اذا كان الطفل بيعاني من سعال مزمن، كما ذكرت انه سعال اكثر من 3 4 اسابيع يعتبر سعال مزمن، في هاي مهم. الحاله ممكن الطفل يعاني من اعراض حساسيه او يمكن تشخيصه بحاله الربو. طبعا اذا كان الطفل على كل الوقت عم يسعل، اكيد بياثر على النشاط اليومي، كمان ممكن ياثر على التطور الطبيعي، بياثر على النمو، وبياثر على تحصيل الدراسي. مهم جدا انه نعالج السعال، خاصه السعال المزمن. بعض مهم. الاطفال بيعانوا من التهابات فيروسيه تنفسيه متكرره او حتى التهابات رئويه متكرره بتخلي الطفل يسعل بشكل مستمر. هاي الحالات ممكن تاثر طبعا على النمو ويجب علاجها بشكل مهم. مباشر. جميل. طب دكتور وليد، ذكرت انه يمكن العدوى الفيروسيه وايضا النزلات التنفسيه هي احد الاسباب اللي ممكن تؤدي الى السعال، ولكن ايضا في بعض الاطفال يمكن بيسعلوا بسبب الحساسيه. اليوم اذا كان المسبب الرئيس للسعال هو الحساسيه، كيف من الممكن انا اقدر احدد نوع المحسس اللي بحسس الطفل لحتى اتجنبه او اتفاداه ويمكن نخفف من حده السعال عند الطفل؟ تمام. هلا اغلب الاسباب اللي هي بتزيد نسبه الحساسيه عند الاطفال هي الانتانات الفيروسيه. يعني الطفل بنصاب بفيروس خلال 3 ل 4 ايام، نوبه الحساسيه بتتحرض عنده، بيبدا السعال يكون اكثر، وبيبدا كما ذكرنا انه يصير في عنده الصفير اللي ذكرناه او الويزنج، ويبدا السعال الليلي. السبب الاساسي هذا عند الاطفال الانتانات الفيروسيه، لكن ممكن يكون في محرضات للسعال اخرى، خاصه
الغبار بشكل عام هو من الاسباب الاساسيه لتحريض السعال عند الطفل المصاب بحساسيه الصدر. تعرض الطفل للدخان اللي ذكرناه. بنذكر موضوع مهم اللي هو البخور، استعمال البخور بالمنزل شائع استعماله في منازلنا، لكنه يعتبر من الاسباب الاساسيه اللي بتعرض الطفل للسعال المتكرر او تعرض الطفل لنوبه الربو. تعرض الحيوانات الاليفه اللي ذكرناها، انواع معينه من الحشرات مهم نذكرها اللي هي بنسميها عث الفراش، وهذه بتكون موجوده بالاغطيه، موجوده بالمنطقه اللي فيها غبار زايد خلال النهار، بتحرض كذلك نوبه الحساسيه عند الطفل. جميل. يمكن بالفعل على الأم أنه هي تفصل وتعزل بعض المحسسات والمهيجات لحتى يمكن تعرف بشكل أفضل شو هو المهيج الأساسي للسعال عند الطفل. ولكن اليوم خلينا نحكي عن طريقة لتخفيف السعال. اليوم فلنفترض أنه الطفل يعاني من السعال سواء كان حاد أو مزمن، كيف هي الطرق اللي ممكن تساعد فيها الأم طفلها على يمكن التخفيف من حدة السعال ويمكن إعطائه ساعات نوم هانئة؟ تمام. هلا بالبدايه مهم انه نعرف ان السعال هو عباره عن عرض لمرض كامن بيؤدي الى السعال، فمهم نعالج المرض الاساسي اللي يؤدي الى السعال لتخفيف حده السعال. كما ذكرت حضرتك موضوع الحساسيه عند الاطفال هو من الاسباب الاساسيه لحدوث السعال المستمر او السعال المزمن عند الطفل. في اختبارات خاصه ممكن نجريها على الطفل، اختبارات متعلقه بالدم او اختبارات الجلد، نعرف من خلالها الماده المحسسه وبالتالي نتجنبها. الطفل اللي بيعاني من حساسيه مزمنه او ربو مزمن، في علاجات وقائيه بتنعطى للطفل لحتى نتجنب حدوث نوبه ربو حاده او نتجنب استعمال الادويه اللي هي قويه خاصه ادويه الكورتيزون. فتجنب الماده المحسسه او العامل المحسس بالاضافه الى العلاج الوقائي، بالاضافه الى متابعه طبيب الاطفال، متابعه حاله الحساسيه. الطفل اللي بيعاني من ربو او حساسيه يجب انه يكون في زيارات دوريه لطبيب الاطفال. جميل. يمكن حكينا عن او حنحكي اكثر عن طرق الوقايه وبعض النصائح، ولكن حابين نعرف منك دكتور يمكن هل الطفل اذا كان عم يسعل بطريقه مثلا واضحه ومزعجه، هل حتى لو كانت الفتره على بدء السعال قصيره، هل هذا ايضا يمكن بدل انه الطفل قادر على الالتقاط الفيروسات، وهذا بالتالي يعني انه مناعته بشكل اكبر ضعيفه من غيره من الاطفال؟ أو تكرار لا، الإصابة بالسعال؟ بشكل عام الاطفال الصغار بالعمر، ربط على حد عمر 4 5 سنوات، الجهاز المناعي عند الطفل عم بتطور، فمن الطبيعي انه الطفل يتلقى فيروسات متكرره، خاصه عند تعرض الطفل لانتانات فيروسيه من خلال وجود الطفل بالحضانه، وجود الطفل بالمدرسه. الطبيعي انه الطفل ينصاب بالالتهابات الفيروسيه المتكرره، ما بتدل ابدا على نقص المناعه، لكن الالتهابات الفيروسيه اذا كل ما ينصاب الطفل بانتان فيروسي بتحرض عنده نوبه ربو، بيفرز السعال فتره اطول، فهون مهم انه نعطي علاجات وقائيه لحتى تخفف من مده السعال وتخفف من الاختلاطات اللي ممكن يسببها الانتان الفيروسي التنفسي على الطفل. جميل جدا. شكرا لك كثير الدكتور وليد دندن، كنت معنا اخصائي طب الاطفال. شكرا كثير لك على كل هذه المعلومات. وبالفعل الامهات لازم يتابعوا حاله اطفالهم عن كثب، وفي حال تكرر السعال لفتره طويله اكيد لازم يستشيروا الطبيب. شكرا لك وشكرا على كل هذه المعلومات، نورتنا.